السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. التجديد في النشاط العلمي للسنة السادسة ابتدائي، الوحدة السادسة. إذن في هذه الحصة لدينا أسبوع تقويم تعلمات الوحدة السادسة ودعمها. إذن نبدأ في الصفحة 86، تقويم المكتسبات، التمرين الأول. إذن تمثل الوثيقة أسفله توزيع المياه على سطح الأرض. إذن هنا عندنا هذا المخطط الدائري كيمثل توزيع نتاع المياه في الأرض، فاليابسة تمثل واحد النسبة، والمياه المالحة تمثل نسبة كبيرة، والمياه العذبة بطبيعة الحال تمثل نسبة ضئيلة. إذن السؤال ألف: مما يتكون سطح الأرض أيهما أكبر؟ إذن كيتكون سطح الأرض من اليابسة والماء. إذن يتكون سطح الأرض من اليابسة والماء، ونسبة الماء أكبر من نسبة اليابسة. إذن نسبة الماء أكبر بكثير، يعني بالضعف تقريبا أكبر من نسبة اليابسة. السؤال باء: أسمي أماكن تجمع المياه على سطح الأرض. إذن أماكن تجمع الماء تسمى بالمسطحات المائية، وهي لدينا الأنهار. إذن كاين عندنا الأنهار، كاين عندنا البراك، كاين عندنا البحار والمحيطات والوديان والجداول والبحيرات. هناك العديد من الأماكن التي تتجمع فيها المياه. السؤال جيم: أكتب مصادر المياه العذبة على سطح الأرض. إذن احنا كنقسموا بطبيعة الحال المياه إلى مياه مالحة ومياه عذبة. والمياه العذبة فمصادرها الأنهار والعيون والآبار. إذن الأنهار والعيون والآبار والمياه الجوفية والضايات والبرك والبحيرات، فهذه هي يعني مصدر المياه العذبة التي نستعملها في حياتنا اليومية. إذن السؤال دال: أقترح تعريفا للمسطحات المائية. إذن المسطحات المائية هي مجموع المحيطات والبحار والبحيرات والأنهار، وهي تشكل كم؟ تشكل 71% من مساحة الأرض، يعني الباقي هو يمثل اليابسة. إذن كما جاء في المخطط عندنا هذه اليابسة اللي بالأصفر، والباقي الذي بالأزرق هو يمثل المسطحات المائية، سواء منها العذبة أو المالحة. إذن ننتقل إلى التمرين الثاني. أنقل التمرين في دفتري وأجيب بصحيح أو خطأ. إذن ألف: البراكين من العوامل البشرية المساهمة في الاحتباس الحراري. إذن هذه الجملة فهي غير صحيحة، لأن البراكين الإنسان لا يتدخل فيها، فهي بشكل طبيعي سواء كان الإنسان في الأرض أم لم يكن، فالبراكين يعني هي تحدث، وبالتالي فهي ليست عامل بشري، وإنما نقول على أنها هي عامل طبيعي وليست عامل بشري، وبالتالي فهذه الجملة خطأ. باء: الاقتراح الموالي: تؤدي الزيادة في نسبة وجود غاز ثنائي أكسيد الكربون في الغلاف الجوي إلى ارتفاع درجة الحرارة المتوسطة للأرض. نعم، إذن هذه الجملة فهي صحيحة، لأن ثنائي أكسيد الكربون هذا الغاز هو يسمى هو من الغازات الدافئة، يعني هو من الغازات التي تدفي الأرض، يعني كتعطي واحد الدفء للأرض. ولكن إلا تزاد بواحد النسبة معينة هنا غادي تسخن الأرض، هذا غيؤدي إلى ارتفاع درجة الحرارة المتوسطة. ولكن إلا كان بالنسبة الطبيعية ديالو في الأرض، فالأرض بطبيعة الحال محتاجة للدفء، ولكن ما خصهاش تجاوز واحد الحد. ولهذا فالتلوث والانبعاث ديال هذا الغاز في الأرض كيزيد وكيفوت النسبة المتوسطة نتاع ثنائي أكسيد الكربون في الأرض، وهذا كيؤدي إلى ما يسمى بالاحتباس الحراري. إذن فهذه الجملة صحيحة، يعني
خص دائما نحافظوا على تلك النسبة المتوسطة ديال ثنائي أكسيد الكربون في الأرض لكي نحافظ على الاعتدال في الأرض، وبالتالي فهذه الجملة صحيحة. الاقتراح ج: للحد من ظاهرة الاحتباس الحراري يجب قطع الأشجار غير المثمرة. إذن حنا الأشجار المثمرة نستغل ثمارها، ولكن الأشجار غير المثمرة فهي مفيدة لأن هي التي تمتص ثنائي أكسيد الكربون لكي لا يتجاوز ذلك الحد. لكي يبقى ثنائي أكسيد الكربون في الأرض معتدل خصنا يعني التشجير، خصنا أننا نمارسوا عملية التشجير في الأرض سواء بالأشجار المثمرة أو غير المثمرة. وبالتالي فللحد من ظاهرة الاحتباس الحراري لا يجب قطع الأشجار تماما سواء كانت مثمرة أو غير مثمرة، وبالتالي فهذه الجملة خطأ، لا يجب قطع الأشجار كيفما كانت. إذن تؤدي ظاهرة الاحتباس الحراري إلى ارتفاع مستوى البحر. نعم، لماذا؟ كيف ذلك؟ إذن فاش كتسخن الأرض ماذا يقع؟ تذوب الجليد، ينصهر الجليد ديال الجبال وديال المحيط المتجمد الشمالي والجنوبي، وداك الماء الذي يسيل والذي ينصهر فمصيره البحار. وعندما يعني ذلك الماء يعني يدخل أو يصب في البحار، المستوى ديال الماء كيطلع، وهذا سيؤدي إلى الفيضانات ويؤدي إلى الغرق ديال الناس الذين أو المدن التي تجاور البحر. إذن وبالتالي فهذه الجملة صحيحة. إذن ننتقل إلى التمرين الثالث: أنقل التمرين في دفتري وأضع علامة في خانة الغاز المسبب للاحتباس الحراري. إذن هنا واخا قالوا لنا الغاز المسبب، فالغازات المسببة للاحتباس الحراري هي كثيرة، ولكن على رأسها ثنائي أكسيد الكربون. ثنائي أكسيد الكربون من الغازات التي تسبب الاحتباس الحراري، وبخار الماء كذلك. فهذان الغازان هما اللذان يسببان الاحتباس الحراري، يعني ما كيخليوش الأشعة ديال الشمس أنها يعني تخرج من الأرض، لأن تلك الأشعة هناك جزء منها تمتصه الأرض، ولكن هناك جزء ينعكس، فانعكاس ذلك الجزء عاوتاني فاش كينعكس كتعكس لنا تلك الغازات التي نسميها بالغازات الدافئة. أما ثنائي الأكسجين فلا علاقة له بالاحتباس الحراري، والأزوت كذلك، فهما غازان لهما أدوار أخرى. إذا ننتقل إلى التمرين الرابع: يجد الإنسان فائدة في تنوع الكائنات الحية. إذا أنقل الجدول جانبه في دفتري ثم أملأه. إذا لا شك أن الكائنات الحية سواء منها النباتية أو الحيوانية فنحن في حاجة إليها ونستفيد منها، مثل الأسماك مثلا. فالأسماك يعني الفائدة ديال الأسماك أن لحم السمك مفيد وسهل الهضم بالنسبة للإنسان، يعني هذا من جهة، ثم أنه كيوفر لنا هذه الأسماك التي توجد في البحر راه كتوفر فرص الشغل. يعني فهذه الأسماك لولا وجودها في البحر يعني كانت غتكون خسارة بالنسبة للإنسان. النحل يصنع العسل، يعني نحن نستفيد من العسل، والعسل فيه منافع للناس كما جاء في القرآن، فيه شفاء. فالنحل هو من الكائنات الحية التي نستفيد منها حيث يصنع لنا العسل. الغنم والبقر نستفيد منها الحليب واللحم بطبيعة الحال. إذن هذا بالنسبة لهذا السؤال. إذن ننتقل إلى السؤال الموالي والتقويم التوليفي. إذن خامسا: لدينا صخرتان، البازلت والجرانيت، المطلوب تحديد خصائصهما وفق الجدول الآتي. إذن هنا غادي نحددوا الخصائص ديال كل صخرة. إذن بالنسبة للبازلت هو يعتبر خشنا، هو في ملمسه خشن، بينما الجرانيت في ملمسه ناعم. بالنسبة للخدش يعني كلاهما يصعب خدشهما سواء البازلت أو الجرانيت. بالنسبة للكسر يصعب كسرهما،
وبما أنهما أكثر صلابة، يعني كيتميزوا بالصلابة، فلهذا يصعب خدشهما ويصعب كسرهما. أما حجم الحبيبات بالنسبة للبازلت فحجم الحبيبات صغير وحجم الحبيبات كبير شيئا ما بالنسبة للجرانيت. إذا ننتقل إلى الصفحة الموالية في هذا التقويم، تقويم الوحدة السادسة من كتاب التجديد في النشاط العلمي للسنة السادسة ابتدائي. ومع التمرين السادس: يمثل الشكل الآتي إحدى الشبكات الغذائية في بيئة ما، والتي تتكون من الكائنات الآتية. إذا كاين عندنا النبات، كاين عندنا الأفعى، كاين عندنا العصفور، كاين عندنا الجراد والضفدع. إذا شكون اللي كيمثل هنا النبات بطبيعة الحال؟ هل الأ؟ واش أ ولا بي ولا سي ولا دي ولا أو؟ إذا النبات غادي يكون هو، لأن باش غنعرف أنا النبات لا يأكل. شكون هو في هذه العناصر الذي لا يأكل؟ هذا يأكل. علاش؟ لأن السهم متجه عنده. الأو يأكل. هذا يأكل لأن السهم متجه عنده. هذا يأكل لأن هذا كذلك يأكل، ولكن هذا لا يأكل. علاش؟ لأن يؤكل فقط. يعني شكون هو النبات؟ هو الذي يؤكل فقط، وبالتالي هذا هو النبات. فبي هو الذي يمثل النبات. إذا هذا النبات شكون هو اللي غادي ياكل النبات؟ إذا كاين عندنا مثلا اللي غياكل النبات من هاد العناصر هادو. شكون اللي غادي ياكل النبات؟ ملي عرفنا العنصر الأول ديال السلسلة والشبكة الغذائية، إذا الذي يأكل النبات هناك الجراد مثلا. إذا الجراد فمن العناصر التي تأكل النبات. والضفدع كذلك تتغذى. إذا الضفدع تأكل النبات. إذا الضفدعة تتغذى على النبات أو تتغذى على الجراد. بالنسبة بقى لنا العصفور ما غاديش ياكل الضفدع، العصفور، وبالتالي يتغذى على الجراد، وبالتالي العصفور هو الصي. بقات لنا الأفعى تتغذى على العصافير وتتغذى على الضفادع. هي حيوان لاحم. إذا ننتقل إلى السؤال. إذا هنا السؤال واحد هو أننا أعطينا لكل حرف الكائن الحي. إذا ثانيا: إذا أدخلنا كائنا F يسمى أرنبا، ما التغيرات التي تطرأ على أعداد الأفاعي والنباتات بعد مدة من الزمن؟ إذا هنايا إلا دخلنا واحد العنصر اللي هو F اللي هو الأرنب، والأرنب يتغذى على النبات، يعني هنا غادي يجي الأرنب. إذا شنو غادي يوقع للنبات؟ فالنبات غادي ينخفض الكمية ديال النبات، لأن الأرانب غادي تولي حتى هي كتنافس الجراد وكتنافس الضفادع على العشب والنبات. إذا هذا ماذا سيؤدي؟ إذا يؤدي إلى انخفاض النباتات، وانخفاض النباتات إذا يؤدي إلى انخفاض الجراد والضفادع. إذا غادي ينخفضوا العدد ديال الضفادع والجراد، لأن النبات غتوقع عليه المنافسة. ثم بعد ذلك غادي يوقع التأثير على الأفاعي والعصافير، لأنها ما غاديش تلقى الجراد والضفادع، لأن هنايا في هذه الحالة احنا في حالة توازن. يعني عندنا الكمية الكافية ديال النبات التي تكفي الجراد والضفادع، ولكن غير غادي يحضروا الأرانب، غادي يوقع واحد الآخر، غادي ينقصوا العدد ديال الضفادع والجراد، وغادي ينقص عاوتاني العدد ديال الأفاعي والعصافير، وبالتالي إذا الانخفاض يؤدي إلى انخفاض آخر. إذا ماذا سنقول؟ إذا إدخال الأرانب يؤدي بعد مدة من الزمن إلى انخفاض كمية النباتات، لأنه يتغذى عليها مع باقي الحيوانات الأخرى العاشبة، مما ينتج عنه انخفاض عدد الجراد والضفادع التي تتغذى أيضا على النبات، وبالتالي انخفاض في عدد الأفاعي. إذا غادي ينخفض العدد ديال الأفاعي في النهاية، لأنها ما غاديش تلقى الضفادع والعصافير التي تتغذى عليها.
إذا هنا السؤال في الحقيقة غير بالنسبة للأفاعي. إذا احنا مشينا في الاتجاه ديال كل شيء، يعني درسنا الشبكة الغذائية ككل. إذا السؤال الثالث: أقترح تسمية التغيرات التي تطرأ على إدخال الأرانب. إذا شنو هي هذه التسمية؟ كنسميوها اختلال في التوازن الطبيعي أو البيئي. إذا اختلال هنا في هذه الحالة مني استحضرنا الأرانب، وقع واحد الاختلال بعدما كان هناك توازن. إذا كان توازن، مثلا عندنا واحد الغابة ما فيهاش الأرانب والأمور كانت غادية، يعني كاين توازن يعني في تلك الغابة، ولكن واحد الوقيته مثلا جبنا الأرانب ودخلناهم لديك الغابة. إذا شنو غادي يوقع؟ غادي يوقع اختلال، غادي يوقع اختلال، العدد ديال الأفاعي غادي ينقص في النهاية. إذا ننتقل إلى التمرين السابع. قام تلاميذ المستوى السادس بخرجة دراسية إلى منطقة معينة لجمع عينات من الصخور، فلاحظ سمير وجود صخور سوداء لامعة، فقال لمعلمته: هذه الصخور تتكون من معدن الذهب لأنها لامعة. إذن هنا فسمير عندما فهو كيعرف بأن الذهب هو المعدن الذي يلمع فقط، وبالتالي نسب هذه الصخور إلى أنها تتكون من المعادن. إذن السؤال: من الذهب. إذن أبدي رأيي في اقتراح سمير. إذن سمير اقتراحه غير صائب. لماذا؟ لأن المعادن اللامعة ليست الذهب فقط، هناك الكثير من المعادن التي تلمع. إذن السؤال الآخر: ما الفرق بين الصخرة والمعدن؟ إذن الصخرة هي عبارة عن مادة طبيعية صلبة تتكون من معدن واحد أو من عدة معادن. أما المعدن فهو عبارة عن مادة طبيعية صلبة متبلورة ومتجانسة. الصخرة بطبيعة الحال غير متجانسة، إذن الصخرة غير متجانسة التركيب. أما المعدن فهو متجانس التركيب. تختلف المعادن حسب تركيبها الكيميائي، إما مركبة من عنصر واحد أو أكثر من عنصرين. إذن هنا الفرق بين الصخرة والمعدن. إذن كلاهما طبيعي. إذن بالنسبة للصخرة والمعدن فكلاهما طبيعي، إلا أن الصخرة هي غير متجانسة التركيب والمعدن متجانس التركيب، وبالإضافة إلى أن المعدن يتميز بالتبلور. إذن السؤال جيم: أذكر 3 معادن تدخل في تكوين الصخور. إذن مثلا أمثلة لمعادن تدخل في تركيب الصخور: هناك المرو والفلسبات والكليسات. إذن هذه تدخل في تركيب المعادن الصخور. إذن ننتقل إلى التمرين 8. يعطي الجدول جانبه بعض الغازات الدافئة. إذن الغازات الدافئة قلنا هي الغازات اللي كتدفي الأرض، ولكن إذا زادت عن حدها تؤدي إلى الاحتباس الحراري، وهي المسؤولة عن ظاهرة الاحتباس الحراري ونسب تواجدها في الغلاف الجوي. إذن أولا أبحث في موقع على الإنترنت عن مصدر هذه الغازات. إذن مثلا غاز ثنائي أكسيد الكربون، فهو إذن بالنسبة لغاز ثنائي أكسيد الكربون ينبعث غاز ثنائي أكسيد الكربون من خلال عمليات طبيعية مثل التنفس وانفجار البراكين، وبشرية مثل حرق الوقود الأحفوري وقطع الأشجار وإحراق الغابات. إذن هذا هو السبب الناتج عن غاز ثنائي أكسيد الكربون. ثنائي أكسيد الأزوت ينتج بسبب الأنشطة البشرية مثل حرق الوقود والزراعة. بخار الماء يظهر في الغلاف الجوي بسبب تكاثف المياه. إذن فاش كتبخر المياه كيعطينا بخار الماء. بالنسبة للميثان تشمل مصادره تشتمل عن مناجم الفحم وحظائر الماشية وحقول الأرز. إذن لأن هادو هما المصادر نتاع غاز الميثان.
إذن ثانيا أحدد الغاز المسؤول الأساسي عن ظاهرة الاحتباس الحراري. إذن لاحظوا هنا 55%. إذن بطبيعة الحال هو ثنائي أكسيد الكربون هو الغاز الأساسي، يعني هو الذي يشكل حصة الأسد. يعني الغازات الأخرى كذلك تسبب، هذه الغازات تسبب الاحتباس الحراري، ولكن الذي يسبب بكثرة الاحتباس الحراري هو ثنائي أكسيد الكربون. إذن غنمشيو للتمرين التاسع. Donc le texte ci-dessous donc résume le processus de formation de différentes roches. Donc هنايا هذا التكست يعطينا يعني كيف تتكون الصخور. Je complète ce texte à trop. Pour cela, je recopie le numéro de chaque vide du texte et j'écris après ce numéro le terme qui convient sur mon cahier. إذن هنايا عندنا بعض الكلمات الناقصة هنا خصنا نقلبوا عليها ونملئوا بها الفراغات. Donc les roches sont classées en 3 grands groupes. إذن هنايا هاد الصخور كتكون من 3 ديال الأنواع. إذن كاين عندنا دونك كاين عندنا لي روش مانيتيك، وعندنا لي روش سيديمونتير، وعندنا لي روش ميتافورميك ou bien métamorphique. إذن هادو هما 3 ديال الأنواع ديال لي روش. بالنسبة لي روش مانيتيك résulte du refroidissement et de la solidification du magma. إذن هاد الصخور هادي باردون ماشي مانيتيك، ماغماتيك اعتذر. دونك هنايا عندها علاقة بالماغما، إذن كتنتج على الصهارة. إذن هادي كتسمى الصخور الصهارية. magmatique résulte du refroidissement et la solidification. يعني فاش كتبرد تلك الماغما، الصهارة كتبرد كتعطينا هاد النوع ديال الصخور فاش كتبرد وكتصلب. إذن provenant de l'intérieur de la terre، ديك الماغما اللي كتخرج من باطن الأرض. الصهارة اللي كتخرج كتكون عبارة عن يعني كتكون سائلة ومن بعد كتيبس وكتجمد وكتعطينا هاد الصخور اللي سميتها لي غوش ماغماتيك. لي غوش سيديمونتير هما الصخور الرسوبية. sont issus de la superposition، يعني كتنتج على يعني الترسبات de la cimentation et des sédiments. donc هنايا la cimentation et des sédiments. donc هنايا عاوتاني هادي يعني كتجي كوش فوق كوش كيترسبوا كيعطيونا هاد النوع ديال الصخور. دونك عندنا لو troisième type ce sont les roches métamorphiques se forment de la transformation. إذن هادي كتسمى المتحولة، الصخور المتحولة كتكون عندنا واحد النوع ديال الصخرة وكيتبدل وكيولي عبارة عن صخرة أخرى sous forme de la pression. إذن هاد الصخور اللي هي métamorphique كتنتج على الضغط et la température des roches magmatiques et sédimentaires. يعني هنايا الصخور اللي هي أصلية عندنا الماغماتيك اي سيديمونتير، وهادو اللي تحولوا بسبب الحرارة وبسبب الضغط كيعطيونا الصخور اللي هي سميتها ميتامورفيك، يعني الصخور المتحولة. إذن في النهاية عندنا 3 ديال الأنواع: الصخور الصهارية، الصخور الرسوبية. هاد الصخور الصهارية والرسوبية إلا تأثرت بالضغط أو لا الحرارة أو لا بجوج، هنا كتعطينا ما يسمى بالصخور المتحولة. دونك هذه هي الخلاصة ديال هذا النص. إذن نمشيو للتمرين رقم 10. Les conséquences de la pollution de l'air sont diverses. يعني هنايا les conséquences يعني النتائج ديال تلوث الهواء هي متعددة. On peut citer l'effet de serre. كيمكن مثلا نتكلموا على الاحتباس الحراري، دونك هذا من بين النتائج ديال التلوث. ثم l'apparition d'un trou dans la couche d'ozone، أو لا غادي يظهر لنا واحد ثقب في طبقة الأوزون. Donc premièrement je donne quelques gaz à effet de serre. يعني هنا غادي نعطيو الغازات المسببة
الاحتباس الحراري. دونك عاد تكلمنا عليهم. كاين عندنا لو ديوكسيد دو كربون، كاين عندنا لا فابور دو. ديوكسيد دو كربون هو ثاني اكسيد الكربون. كاين لا فابور دو يعني هي بخار الماء، وكاين لو ديوكسيد دازوت، وكاين الميثان اتسيتيرا. Donc la deuxième question, je cite quelques conséquences de l'effet de serre. Donc شنو يقدر يسبب لنا الاحتباس الحراري؟ دونك يمكن يسبب لنا لي زينونداسيون اللي هما الفيضانات، يقدر يسبب لنا لي زانسوندي اللي هما الحرائق والعواصف، يعني الفيضانات هما لي زينونداسيون بطبيعة الحال. دونك يقدر يسبب لنا الجفاف اتسيتيرا، وبالتالي الجفاف يؤدي الى المجاعه. دونك هنا هناك السبب كيعطينا سبب، نتيجه كتعطينا نتيجه اخرى. دونك هنا غادي نمشيو للسؤال الاخير. دونك السؤال الاخير، التنوع البيولوجي هو تنوع الكائنات الحيه، له دور اساسي في الحفاظ على البيئه الطبيعيه والتوازنات البيئيه لاوساط عيش الكائنات الحيه، لكن هناك العديد من الحيوانات مهدده بالانقراض. أفسر هذا الانقراض بصياغة سؤال، ثم أقترح فرضية لحل هذا السؤال متتبعا في ذلك مراحل نهج الطقس. إذن هنايا مثلا نقدروا نطرحوا سؤال مثلا حول يعني نصيغ سؤال يعني لماذا ما الذي يهدد الحيوانات بالانقراض، أو ما الذي يهدد التنوع البيولوجي. احنا راح شفنا يعني الأخطار، أو ما الأخطار التي تهدد التنوع البيولوجي، وغادي نحطوا فرضيات بطبيعة الحال. دونك هذا موضوع للبحث. إذن نكتفي بهذا القدر، وموعدنا مع تقويم الأسدس الثاني في الصفحات الموالية من كتاب التجديد في النشاط العلمي للسنة السادسة ابتدائي.